اهلا بكم اعزائي المشاهدين في هجمه جديده من برنامجكم هجمه مرتده. النهارده هنتكلم عن موضوع حسين الشحات ومحمد الشيبي وازمتهم بعد مباراه الاهلي وبيراميدز، والموضوع حديث الساعه كيليان امبابي وعرض نادي الهلال وايه اللي بيحصل في الاجواء العالميه والعربيه حاليا. بس قبل اي شيء هننزل ندوس لايك ونشترك في القناه ونفعل زر الجرس عشان يوصلكم جديدنا اول باول. يلا بينا نخش في الحلقه. محمد الشيبي وحسين الشحات بعد مباراة الأهلي وبيراميدز اللي خسر فيها النادي الأهلي 3-0 من نادي بيراميدز، بدأت بينهم مناوشات، ومرة واحدة لقينا في دوشة كبيرة على خط التماس، ولقينا حسين الشحات بيصفع ويتعدى على محمد الشيبي علشان تتلم الموضوع داخل أرضية الملعب. وبعد ما يخشوا الفريقين لغرف خلع الملابس يطلع حسين الشحات بصحبة أخوه ومحمد الشيبي ومعاه الكابتن هاني سعيد، ونلاقي حسين الشحات بيراضي محمد الشيبي، بيبوس على دماغه وبيتراضوا وبيتصافوا ما بينهم ومن بعضهم عشان يطلع النادي الأهلي بعد الماتش على طول ويعلن غرامة على حسين الشحات كبيرة. بعد كده يرد عليه رابطة الأندية المحترفة وتخش علينا بقرار تاني وإيقاف مباراتين وغرامة 20,000 جنيه على حسين الشحات. الغرامة قليلة طبعا، ما تتناسبش مع الموقف ولا الحدث اللي حصل من حسين الشحات. حسين الشحات غلط واعتذر للاعيب، وطلع عمل بيان تاني يوم واعتذر فيه للاعيب واعتذر للجماهير العربية وجماهير المغرب الأشقاء وجماهير الكرة المصرية والأهلي وإدارته وفريقه طبعا، علشان تطلع الأزمة. نادي بيراميدز متمثلا في ممدوح عيد وهاني سعيد ما يسكتوش ويسيبوا الموضوع على كده يعدي. يجي نطلع نلاقي هاني سعيد بعد ما كان موجود وقت الاعتذار وخلص الموقف يطلع يقول لك لا، انا مش عاجبني القرار بتاع اتحاد الكوره، احنا هنتخذ كل الاجراءات الممكنه وهنرفع وهنصعد لجنه التظلمات وهنعمل على حسين الشحات عقوبه جديده، عشان يطلع ممدوح عيد ويقول لك لا، احنا مش هنسيب حق لعيب عندنا في بيراميدز وهنوصل للقضاء لو لزم الامر، وهنصعد الموضوع لكل الجهات المعنيه في الكوره. طبعا ممدوح عيد، انتوا امبارح كنتوا في ايه والراجل بيعتذر لكم وبيعتذر للعيب واللعيب متقبل اعذاره، وشايفين الصور زي ما انتم شايفين حضراتكم كده، الصور باينه فيها روح تفاهم وخلاص واعتذارات وتقبل من اللاعب محمد الشيبي، عشان يطلع علينا محمد الشيبي تاني يوم ويقول لك انا عرفت بالقرار ومسؤولي بيراميدز بلغوني اقطع العمره بتاعتي من الاراضي السعوديه وارجع تاني علشان ارفع قضيه ضد حسين الشحات عشان تعدى عليا. طب ما انت عم محمد الشيبي في الصور باينه ان انت خلاص الامور وديه وبس على دماغك الراجل وصالحك واعتذر لك، ايه الداعي اللي يرجعك؟ طبعا مسؤولي نادي بيراميدز هم اللي بداوا يقولوا لمحمد الشيبي لا ارجع، احنا عايزين نرفع قضيه. ليه نادي بيراميدز دايما بيحاول يلعب دور التسخين والتوليع في الاجواء المصريه من بدايه ظهوره لحد الان؟ دايما نادي بيراميدز صاحب ازمه مع الانديه، مع معظم الانديه. اخرها كان مع نادي الزمالك وتوقيع الاثنين لعيبه بتوعه، وطلع مشكله مع مرتضى منصور، وبعد كده جه دلوقتي ما صدق ان هو جه موضوع حسين الشحات وبدا يشعل الازمه من اول وجديد. الموضوع كان انتهى والاهلي عاقب اللعيب بتاعه. انت كده بتخلي يعني بتحاول تطلع الاهلي في صوره الشيطان. لا طبعا، نادي الاهلي عاقب اللعيب بتاعه، اتحاد الكوره عاقب اللعيب بتاعه. صحيح العقوبه قليله ولازم ننظر في لائحه لجنه المسابقات علشان خاطر هو ده الحاجه الوحيده والعقوبه الوحيده اللي عليه، ان هو اي تعدي من اي عنصر من عناصر اللعبه على اي عنصر من عناصر اللعبه ما عدا الحكم يستوجب ايقاف مباراتين وغرامه قدرها 20,000 جنيه. تتعدل اللائحه، لكن ده اللي حاليا موجود. فانت النهارده بتحاول تقول انا هروح باللاعب للقضاء، فهتلاقي النادي الاهلي طبيعي بعد ما عاقبت اللاعب بتاعي واتحاد الكوره عاقبه وكل الكلام ده عايز يطلع القضاء، فاكيد هيدافع عن اللاعب بتاعه قدام القضاء، مش هيسيبه يتسجن يعني. فانت بقى هتطلع ان النادي الاهلي بيدافع عن حسين الشحات اللي غلط في لاعبنا. لا، في النهايه الاهلي خد موقف تجاه اللاعب، واتحاد الكوره خد موقف تجاه اللاعب، لجنه رابطه الانديه خدت موقف.
في النهاية انت عايز تطلع للقضاء وتقول للاعب روح السفارة المغربية اعمل قضية ضد حسين الشحات. الامور كانت في الملعب يعني، 2 لعيبة وبيتخانقوا مع بعض تحصل على طول. ديربي شمال افريقيا، ما انتوا لما هتلعبوا في افريقيا وقعتوا في مجموعة مع الترجي والوداد وادعكتوا في النص وقامت خناقة الجماهير شغب وبقت انتوا في مشكله في الملعب بينكم وبين اللعيبه، هتعمل ايه؟ هتطلع السفاره المصريه ونقدم شكوى في القضاء التونسي والقضاء المصري والليله دي؟ ما تستويش الامور الكلام ده يعني. لازم الامور تبقى اهدى من كده، ويكون اللاعب غلط واعتذر وخد عقابه، ولو في عقاب اكتر من كده هياخده، لكن ما تستدعيش اروح السفاره المغربيه واطلع السفاره المصريه ونقوم في القضاء ليله، وهي في النهايه لعبه كوره اصلا. نطلع من الاجواء المحليه ونروح على حدث الايام دي والميركاتو الساخن بسبب كيليان امبابي. كيليان امبابي طلع اول الاسبوع ده ونادي باريس سان جيرمان اعلن قرار ان يا كيليان امبابي يا تجدد يا اما انت مش هتلعب ولا دقيقه. وفعلا منعوا كيليان امبابي من السفر مع الفريق في الرحله الاستعداديه في اليابان للموسم الجديد، وادوا له قرار ان هو هيقعد يتدرب مع الفريق الثاني اللي قاعد موجود في باريس ومع اللعيبه المستبعده. امتثل كيليان امبابي للقرار وطلعت عشان تطلع ترد رابطه الانديه المحترفه في الفرنسيه وتقول ان اللي بيحصل من باريس سان جيرمان من تعنت واضح ضد كيليان امبابي علشان خاطر مش عايز يجدد عقده فيمنعوه من مزاوله كره القدم، والتهديد الواضح في رسالتهم ده جرم بيعاقب عليه القانون في فرنسا، واحنا هنحتفظ بكل الاجراءات المدنيه والجنائيه ضد باريس سان جيرمان وناصر الخليفي علشان تبقى فيه ازمه كبيره. ونادي ريال مدريد واقف بيتفرج وفلورنتينو بيريز واقف بيتفرج مش متدخل في الامر جديد خالص. بينه وبين كيليان امبابي اتفاق في 2024 هيروح له الصيف اللي جاي، فبالتالي هو هادي لغايه لما يشوف المسائل هتوصل لفين. اذا ابتدى الامر ان هو يتدخل فهو هيتدخل بيريز وقادر ان هو يخلص كيليان امبابي. طلعت اشاعات وقالت ان ريال مدريد معهوش فلوس ان هو يدفع لكيليان امبابي، لا عادي. ريال مدريد ياما كان عمل ساعه كريستيانو رونالدو وجاريث بيل وصفقاته الكبيره خد كارد ورجع فلوس الصفقه بعد اسبوع تقريبا من بيع التيشيرتات والملابس والدعايه والاعلانات اللي بيعملها النجم اول لما بيروح على طول، وبروباجنده دخول النجم الكبير سواء كان كريستيانو قبل كده او جاريث بيل او ديفيد بيكهام قبل او زيدان، مرورا النهارده كيليان امبابي لو راح فهو هيقدروا يرجعوا فلوس الصفقه في ايام معدوده. الراجل ده لعيب كبير في سوق الانتقالات فلورنتينو بيريز. علشان يبقى الامور متجمده بين كيليان امبابي وباريس سان جيرمان، وباريس سان جيرمان تحت الضغط بسبب رابطه الانديه المحترفه الفرنسيه وبيانها. تاني شيء من شركه نايكي، لان شركه نايكي بينها وبين باريس سان جيرمان في العقد شروط جزائيه بتنص ان كل النجوم اللي لو كيليان امبابي ما لعبش مع باريس سان جيرمان هيبقى في خصم في شروط جزائيه هتدفعها باريس سان جيرمان لشركه نايكي. علشان يجي يحل لهم الموضوع كله نادي الهلال بعرض خرافي جنوني خزعبلي قول عليه زي ما انت عايز تقول، عرض هيدي فيه لنادي باريس سان جيرمان في الموسم اللي باقي من عقد كيليان امبابي 300 مليون يورو، غير ان هو هيدي لكيليان امبابي 700 مجمل اللي هيتحصل عليه كيليان امبابي في السنه دي 700 مليون يورو في موسم واحد. الجنون وصل لكده، لعيب هياخد في موسم واحد 700 مليون يورو. طبعا 700 مليون يورو مش كاش في ايديه، لكن ان هو الهلال هيديله 200 صافي دخله من الضرايب، يعني احنا حسبنا بالضرايب هتلاقي مبلغ كبير، وان هو هيسيب له حقوق الصوره الملكيه بتاعه كيليان امبابي 100% ليه، يعني ملوش حقوق في اعلانات او في دعايه او في اي شيء من كيليان امبابي. فبالتالي هيوصل مدخولات كيليان امبابي في الموسم ده 700 مليون يورو عشان يوصل اجمالي العرض مليار يورو. طبعا احنا شفنا بقى الناس وتدخل والكوميك اللي طلع عليه كيليان امبابي في الايام دي. حتى ليبرون جيمس اسطوره كره السله الامريكيه طلع وقال لو السعوديه عايزاني العب هناك هطلع اجري على هناك بسبب عقد الموسم الخرافي اللي هو ده، في اشاره ليه. فشفنا الناس كلها بتتكلم عن الموضوع
والشغل الشاغل للرأي العام العالمي، سياسي كان او رياضي متخصص في كرة القدم او لا، بيتكلم عن العرض الخرافي اللي وصل لكيليان امبابي من نادي الهلال. كل ده والامور هادية، لكن احنا عارفين كيليان امبابي مش حابب يروح الهلال، لان هو شايف ان اليورو كمان بتاع 2024 في المانيا هيبقى السنه دي اخر السنه دي، فبالتالي مش مستحب ان هو يكون خارج الاجواء الاوروبيه في الوقت ده قبل اليورو، خصوصا الموسم ده. الاقرب لمبابي ان هو في نهايه السنه او الان او في نهايه السنه ان هو هيروح ريال مدريد. دي كانت اخر اخبارنا لحد لما نشوف ايه اللي هيحصل تاني في موضوع كيليان امبابي، وايه تطورات الاحداث بتاعه حسين الشحات ومحمد الشيبي في الايام اللي جايه. ان شاء الله نجي لكم بكل جديد. دي كانت نهايه حلقتنا. انزلوا دوسوا لايك واشتركوا في القناه لو لسه ما اشتركتوش، وفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم جديدنا اول باول. سلام.